خوت كاملين مزيانين بخير. قبل اخوتي ما غادي نبداو الفيديو، ما تنساوش اخوتي تدخلوا ديروا like وديروا abonner للقناة اخوتي، راه التفاعل ديالكم راه بدا كينقص شوية، التفاعل ديالكم اخوتي راه بدا كينقص شوية، راه ما بقاش كما كان. اللي مازال ما تفاعلوش اخوتي دخلوا تفاعلوا، راهو التفاعل ديالكم ناقص بزاف اخوتي. واش الخوت كاملين مزيانين؟ ODD جوج، ماتش فيه ال ODD جوج، لعبوه demi-finale. ها هو سمعوا هاد الماتش هذا عطيتو لكم خصيصا الدراري اللي كيتفرجوا في اليوتيوب، سمعوا شنو قلت لكم. ها دورتموند غادي يمشي دورتموند اللي اما ايت انا كان غادي يبقى يهضر اخوتي هذيك الهضرة كاملة. لا سمعوا سمعوا اخوتي ODD جوج، demi-finale، ماتش فيه ال ODD جوج، لعبوه demi-finale ديال دورتموند. غادي يمشي دورتموند اللي كتلعب في ال première série، هادي في ال troisième série. الدراري اللي كيلعبوها شافوا جوج ماتشات، نسينا الدوري ديال القمه ديال الدراري اللي كيتفرجوا اخوتي، الدراري يلعبوه. نعطيكم واحد الماتش اخر هضرت لكم عليه، اسبانيول اخوتي، باش نتوما تحددوا ماتشات راسكم تلعبوه. اما اخوتي واحد الماتش عاوتاني خصكم تلعبوها، هذا خصكم تلعبوه. نبي اخوتي، نبي الفراقي بجوج ماركي وانا بعضياتهم. 61. قلنا لكم هذا البي لعبوه 61، ضخم ساهل، ماتش اللي ساهل بزاف. ماتش اللي تلعبوه تلعبوه البليس اخوتي. انا كنعطي ديريكت اقسم بالله في اليوتيوب خويا، هادي شي الدور demi-finale مخلص 1.75. علينا اخوتي ندوزو بعدا ال groupe ديالنا اليوم. بالنسبة لل groupe ديال ال VIP اخوتي، هادو هما الماتشات اخوتي، ال pronostic من واحد الموقع. الموا ما يفوتوش 3 د البيوت، ما يفوتوش 4، ما يماركيوش اكثر من 3 4 د البيوت، يعني 3.5 ما ماركيو حتى بيت هما. الاونو ديال دورتموند والبي 1.5 ديال اوساسونا هما غادي 2-0. بالنسبة للورقه اللي دخلات اليوم هي الورقة اللي لعبناها اليوم اخوتي. وبالنسبة للدراري اللي كيقولوا انا نصاب، هذا الحومه هذيك. انا خوتي ورقة، ها الورقة اللي لعبوا الدراري. الفضل كله تيرجع لخويا ايوب، شكرا بزاف. الحمد لله خوتي، كلشي حداكم، الدراري كيلعبوا معانا، اللهم بارك اخوتي، الله يسهل على الدراري كاملين. بالنسبة غنعطيكم واحد جوج ماتشات راه حطيتهم الدراري من داك الموقع، البي 1.5 ديال وولف والبي 1.5 ديال باير ليفركوزن. هادو احسن حاجة واخا تلعبوهم حتى البليس ما تخافوش، انا كنظن هاد الماتشات بجوج بهم يطلعوا البليس غدا. ندوزو الماتشات اخوتي ديال غدا ان شاء الله يا ربي. مباشرة اخوتي نعطيكم الماتش الاول اللي قلت لكم، ماتش اللي تلعبوه وبلا تخافوش عليه كاع، ماتش demi-finale. اخر مرة لعبوا مع بعضياتهم تسالى الماتش ب9-0، 9-1 اخر ماتش. الفرقة اللي كتماركي، الفرقة اللي ماركيه 65 جون، يلاه مارك عليها 29. الفرقة اللي top هاد العام هذا اخوتي، هي الثانية في الترتيب، ولا خسرت غتولي هي الثالثة في الترتيب، يعني غتولي طوكيو هي الثانية. على هادشي اخوتي راه ما تخسرش غدا. هاد الماتش هذا 71 لعبوه بوحدو، لعبوه بوحدو ولا جمعوه معاه. انا نعطيكم ماتش واحد اخر تلعبوه معاه. هاد الماتش هذا شوية كيكون فيه الشك واخا هي الاولى، ولكن هذا سوا تلعبوه البليس ماتش كامل ولا 61 اخوتي. المهم الماتش الاول demi-finale اللي عطيتكم راه مزيانه بزاف اخوتي، لعبوها ماتش اللي demi-finale ومسوقره وبزاف. يوكوهاما هاد الماتش اخوتي بليس ماتش كامل fixe، والاس finale يوكوهاما ما غاديش يخسر غدا الاس finale اخوتي. ولكن شي واحد اخوتي يدير معاكم بحال هيدا، هادو راه وراقي ما كتحطوش في اليوتيوب اخوتي، اكثر من هادشي هذا الاس finale اخوتي غدا هذا. كاين بزاف د les matchs، ولكن اخوتي ما نقدرش نحط لكم بزاف، اختصر لكم غدا شوية من بزاف. والله يسهل على الدراري كاملين. نمشيو مباشرة الدوري الصيني، كنقلبكم على ماتشات اللي فراخي في الطيوح وخصهم ضروري يربحوا، من غير الربح ما عندهمش، ما كاينش شي حاجة اخرى عندهم من غير الربح. مباشرة نمشيو للدوري الكوري، هو place match كامل. الماتش هذا ال place match كامل مخلص 81، ما تخافوش منه. هاد الماتش هذا demi-finale fixe 100%. لعب هاد ال dos ولعب هاديك ال dos اللي عطيتك، جوج ديس، لعب هاد ال dos ولعب هاد ال dos، وسير الله يسهل عليكم الدراري. نتمنى التوفيق للدراري كاملين. اما خوتي ماتشات الصباح عطيناكم 5 ديال les matchs، بنادم يعرف يعزل الماتشات اخوتي، الماتشات اللي مضمونين و fixe 100%. مع انك نقول بنادم fixe 100%، راه fixe 100%، لعبهم وسير تخلص. الماتش اللي ملعوب في 12 ديال الصباح حتى هو الروسيين شوية مدغدغين. هاد الماتشات لعبوه لبي فراخ بجوج يماركيو على بعضياتهم. اكثر من هيدا راه ما كايناش اخوتي، اكثر من هيدا راه ما كايناش. نمشيو لتركيا، هاد الماتش هذا تلعبوه place match كامل كاين في ال live، وما تلعبوش هادشي دا كامل اخوتي. انا كنختصر لكم ماتشات، نتوما زوج ماتشات من هادشي اللي كنعطيكم يكفي. كنظن واقيلا بزاف عطيتكم اخوتي، خليو شوية لغدا عاوتاني الدراري ال VIP. غدا اللي كاينه ماتشات اخوتي اللي fixe بزاف، واول بداية بحال العادة تكون عندنا اول بداية ماتشات اللي seguro 100% اخوتي، ماتشات اللي فيهم الربح مضمون. كنتمنىكم التوفيق اخوتي الدراري، الله يسهل عليكم جميعا.